هنا سعيد غادي يدير لنا النوع تاع التيراميسو بنكهه البرتقال. تجينا رانا في الموسم تاع البرتقال، هنا راح نشوفوا الذوق تاعها كي راح يجي. انا على بالي باللي الذوق تاعها راح يجي غاية، بصح مع سعيد راح نشوفوا الذوق تاعها كيفاش غادي يجي. يا درا الذوق تاعها كي غادي يجي. كاين les astuces بزاف هنا، كيما نعرفوا la chantilly ما تجيش حلوة بزاف. كاين اللي يبغيو يزيدوا لها sucre glace ولا يزيدوا لها شوية تاع sirop، يكونوا طيبوه من قبل يكون بارد، كل واحد وكيفاش. ولا يزيدوا لها انواع عديدة كيما chocolat tartiné ولا المهم عده اذواق. على بالي باللي الحس بزاف تاع ال batteur، معليش المهم تهنينا من هذا الحس. نجيبو هنا ال fouet، طلع ال batteur هنا ال fouet كيما راكم تشوفوا شاده روحها مليح مليح. Voilà ها شاده روحها غاية، ما ديروهاش طالقه روحها. نروحو لل dressage. هنا نسينا حاجة واحدة سعيد، حنا قلنا la chantilly بذوق البرتقال. نعم شنديرو؟ يا درا سعيد شي غادي يدير؟ انا كانت عندي فكرة واحدة اخرى سعيدو، ما على باليش غادي يدير دروك. طلع la chantilly في ال début وحدها ودروك بشوية بشوية. هنايا نوخروا لك هذا. Voilà قدم هنا غادي يعصر التشينه، قسمها على زوج، كان غسلها من قبل قسمها على زوج، وراه يعصر في المحصره اليدوية، ما كاينش كيما صوالح بكري. Voilà très bien. كاينه معلومة واحدة اخرى غادي نقولها لكم. سعيد يبغي بزاف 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 شيف مهدي ايام ذوقو يموت عليه، واللي بسببه بغى بزاف la cuisine، عجبه بزاف. ان شاء الله برك يكون يسمع فيه. شو تقول له سعيد؟ تحية ليه. اهدر شو تقول له؟ قول له نحييك. تحية للشيف مهدي. اوه تحية للشيف مهدي ان شاء الله برك توصله تاع ايام ذوقو. ها هنا راه في النصف الثاني. Voilà سعيد هنايا نتعلموا حاجة واحدة هنا toujours من الاخر دير هادي هنا هكا ولدي. ايوا باش يكون le plan travail تاعك toujours نقي. C'est bon. هنا كملنا من عصر البرتقال. هنا نوخرو نجيبو يا درا سعيد شي غادي يدير. Voilà لا ماهوش مبلاصي. Voilà هنا وجد الكريمة بالبرتقال، يعني la chantilly بالبرتقال. شوفوا هاد اللقطة كي تشوفوا كيما هكا la chantilly تاعكم قلبتوها وما طاحتش، هذيك هي راهي حاكمه روحها ونقدروا نستعملوها في التيراميسو تاعنا. يلا سعيد شراك دير سعيد دروك؟ نقسم في الكاطو. راه يقسم في ال gâteau. ال gâteau حنا النوعية اللي اختاريناها هذا ميراك. ميراك يعني كيما ال finger هو. Finger ميراك finger. سعيد ويبغي بزاف هذا الكاطو. صح. دروك ت imbiber ال gâteau تاعك، تشمخاه في الحليب اللي درت معاه jus، يعني عصير البرتقال. هو خلط الحليب مع عصير البرتقال وراه يشمخ فيه بالخف ويدير تما، لاخاطش كيما تعرفوا finger ولا ميراك يجي بالخف، شغل بالخف يدوب، يجي طري بزاف. Voilà. شو ما نطيقش ندخل يدي كاع. معليش معليش. Voilà هكا ما نطيقش ندخل يدي، ها غير تما واه ايوا صاي. دروك دير طبقه تاع الشونتي. واه نعاونو بدير بالطبقه. شنو نستعملو l'andouille. داك تشوفو نجيبوها. غوتاتينا راهي عمر l'andouille تاعك، الريحة بزاف. Poche à douille، poche à douille تحصل من ثقيلة. يعمر هنا تاع شي نديرو باش يبان للمشاهدين، يبان مليح مليح. نقدمو هنا وبدا دير في المونتاج تاعك. هذه من شغل ندخلها هذه، فاهم؟ واه باش تدخلها نوريلك هنا. طلع هكا مليح مليح، طلع طلع، اقفلها تشوف هكا، اقفلها اقفلها هكا وبدا تهود تهود في voilà. ايوا عمر كاس صغير. صاي صاي صاي، ما تعمرش بزاف، راح دير طبقات. هنا قلع شوية parce que راح دير طبقات، قلع شوية اصبرت هنا. Voilà خاطر راح دير طبقات. كمل البسكويت تاعك. معليش هنا ديكات تاع الطبخ كاينين. Voilà toujours نطفو plan de travail. سعيد نسقسيك انت التيراميسو تبغيها حلوة بزاف ولا تبغيها normal في الحلاوة تاعها؟ متوسطه. متوسطه، ماشي حلوة بزاف وماشي حلوة بزاف وماشي صامطه. علاش يميزك؟ Parce que الحلو ماشي مليح بزاف. ايوا ماذا بينا نقصوا السكر. دروك نزيدو طبقه ثانية من الشونتي. هاكا هاكا تكفي. نزيدو طبقه واحدة اخرى تاع البسكوي. ايه ندير بسكوي Voilà هكا. هذا هو الريحة. لازم تخلي الطبقة تاع الكاطو يبانو. Voilà. زيد منا نص تاع حبه منا هنا. انا اللي ندير في كل طبقه نصاص ثلاثة. Voilà خلاص خلاص. هنا نعمر كاع. نعمر الطبقة الاخيرة. يا درا سعيد كي غادي يديرها. ايه الطبقة الاخيرة هذه بتزيد طبقه واحدة اخرى. معليش تقدر تزيد طبقه واحدة اخرى. لا بنطلعها من شغل تجي شابه. ايوا. وتالي نزوق من كاس صغير مانيش طايق. Un bébé معليش. طبقات راهم يبانو. ثلاثة. هذه التالية أخيرا. عمر la poche تاعك. هنا الطبقة الأخيرة. كي نزوقها ما عرفتش، يا إما نزوقها يا درا سعيد شي غادي يدير لنا الديكور تاع التيراميسو. هي شغل نخلوها لكم مفاجأة. اش رايك سعيد؟ خلوها لهم مفاجأة. صح، نخلوها لكم مفاجأة. هنا راح ندير لكم نوع ثاني من التيراميسو بذوق يعني آخر. سعيد وكمل الذوق تاعو. هنا كما راكم تشوفوا la chantilly تاعي طلعتها كاس شانتيي نص كاس حليب. هنا راح نديرها بذوق تاع المسكه، عطر المسكه. كما راكم تشوفوا ها ولا الذوق تاع عطر المسكه راح نزيده هنايا. ما راحش نكثر بزاف الذوق تاعو، جاي قاطع بزاف قوي. راح نخلطوه. هنا راح نخلطو. راح نخلط. هنا راح imbiber ال gâteau تاعي. goût شغل الريحة تاع ال fraise كاينه. لا هذا ماشي fraise، هذا مسكه. صح مخلط مع fraise. واه انا لا ماشي مخلط مع fraise، لا هذه مسكه. لا انا نشم les fraises تاع هذاك super crème. وانا نشم في ريحه ال fraise قوية بزاف على هذا المسكه قوية. هنا كما راكم تشوفوا راح ندير طبقه من كاش اللي شد لي هنا الطبقة. voilà نزيدو نامبيبو نزيدو طبقه من كريمة ال fraise والمسك. ميزان ماشي المسك، مسكه شغل كيما اللي نشروها مسكه. هذيك المسكه يديروا لها هذا العطر. صحيح بصح انني قلت لك نشم ريحه ال fraise قوية بزاف على المسكه. واه قوية بزاف. نزيدو هنايا طبقه واحدة اخرى تاع تحس بيك شغل ريحه تاع la crème. voilà ريحه تاع la crème اللي تاع الثلاجات. نعم. هنا نكمل ندير la crème ثاني. بصح ما درتيش في هذاك. لا parce que ما عنديش بزاف كمية، ما بغيتش انا راح ندير هذه الطريقة برك، ما غاديش ندير الطريقة تاعك، كل واحد وطريقته نبدلو. باش ما نبانوش يعني كيف كيف. هيا والرايس، السيد الرايس غادي يعطينا الرأي. نذوقو. تبغي الشيف مهدي ياك؟ لا لوزة ثاني. لوزة صار أكثرية تحوس على الشيف مهدي. الشيف مهدي نعم، بصح ماني لا لوزة كيف كيف. تحية ليهم، تحية للشيف مهدي والشيف لالوزة نيشان. تبغي الميدان تاع la pâtisserie؟ ها ساعي؟ نعم مليح، نبغيه بزاف. La preuve من voilà خدمت هذه شابه. نيشان. oui خدمتها شابه، خدمتها تاع قلب. هنايا شوف انا غادي ندير طريقه عادية، يعني ما غاديش نشكل عليكم ولا. شوف الطبقات راهم يبانوا هنا، طبقات راهم يبانوا ولا باقي؟ طبقات جات بزاف روعه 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 فالذوق. راني عارف باللي غادي تجي خير من تاعي. لا ما تقولش ça dépend. لا لا انا ما تحقرش روحك. لا الذوق راح نشوفوه من بعد وراح نديرو لهم. بصح شغل تاعك فيها goût تاع la crème. انا ما كليتش، راني صايم، بصح مورا فطور غادي ندوق. غادي تشوفي بعينك باللي فيها ذوق تاع la crème، la crème fraîche. راني فهمتك. هنا راح ندير واحد العفسة ان شاء الله برك تجيني. جاتك؟ واه اصبر تشوف. مليحة مليحة ان شاء الله برك. شغل صخور هاكي نحوس شغل. نقول لك شتي كيما تشوكي شعر. ايوا هاي والله شغل نحوس نشوكها هاكا مشوكه كيما راكم تشوفوا هاكا مشوكه. Voilà ودروك دروك راح نديرو باش نبينو. غادي ندير واحد هنايا نجيبو super crème. Super crème راح ندير بيها، راهي جديدة كما كنتم تشوفوا. نحلوها. لا كنت دايرة منها هذه، لا ماشي جديدة. لا كنا دايرين منها بصح زعما راهي تبان جديدة، ما درناش جديدة في اي دروك درناها هكا وصاي. هذا مكان درنا اي دروك. شرينا شحال حقا شريناها باش نقول للمشاهدين ماشي 20000. 20000 20000 وروعه روعه واو. انا ما نحاولش نكثر بزاف هكا زعما باش تبان باللي super crème كاين. Voilà. كنت باغية نديرها بالاخر بصح شواله درناها سعيد واستعملها، ما عنديش واحدة اخرى. لا علينا صح. كما كنتم تشوفوا هنايا غادي نمسحوها. Voilà شو نمسحو بهذه. قعد مليح كيما هكا، قعد مليح. Voilà نطفو. انا باقي شوية ونروح نصلي. هنايا طاش غادي نديرو راهي 4:05. هنا غادي نديرو باللي voilà باللي خدمتها بهذا الكاطو، اللمسة هنا لمسه. Voilà روعه روعه روعه. هذه تاعي، هذه انا خدمتها وسعيد خدم الاخرين. هنا لا فاهمين كلام كبير، فاهميهم. تاعي البيضة هايلة 3. لا ما نقولوش البيضة سعيد، لما تهدر ما تقولش البيضة، قول هذه بذوق البرتقال، يعني وهذه بذوق المسكو. بينهم مليح كيما هكا. ايوا هذه كما كنتم تشوفوا هادو 3. التيراميسو الاولى اللي دارها سعيد راهي بذوق البرتقال وزاد لها لمسه تاع ذوق البندق اللي راه من الفوق كما كنتم تشوفوا الزيكزاك، وعطاها يعني باش نعرفوا في النظرة الاولى باش مخدومة. دارلها الديكور بالتشينه اللي خدم شونتيي تاعها بالعصير تاعها، وزاد لها هذا البسكوي. باش يبين باش خدم، يعني النوعية اللي خدم بها التيراميسو، يعني راه هنا راه تفوق. وهنا هذه انا خدمتها الام تاعو، ام تاع سعيد، خدمت بذوق عطر المسكه، يعني المسكه وال fraise وال super crème درتها من الفوق كما راكم تشوفوا. super crème باش نبين باللي البسكوي اللي خدمت به درت ميرا كما راكم تشوفوا من الفوق، ولا اي بسكوي ولا اللي تخدم ب les boudoirs ثاني تقد تخدم بهم. ان شاء الله برك التيراميسو تاعنا تكون عجبتكم. هنا رانا صايمين ما نقدوش ندوقو، بصح راح ندير لكم فيديو يبين وينه الذوق الشباب، يا درا الذوق تاع سعيد ولا الذوق تاع ام سعيد اللي هي اميره فرح. هذا مطبخنا، ان شاء الله برك نذوقو كيما يقول سعيدو، ماشي سعيدو نذوقو يقولها الشيف مهدي، بصح سعيدو يبغيها يموت عليها ويموت على الشيف مهدي. نذوقو ايا نذوقو في فيديو واحد اخر. صحة فطوركم، مع السلامة. يا درا سعيد شو تقول لهم؟ صحة فطوركم، صحة فطوركم، ايا ونخلوكم مور فطور ان شاء الله في فيديو جديد اخر. سلام.